جمعة طيبة، جمعة مباركة إن شاء الله. مسجد المهاجرين، ألمانيا الغربية. الحمد لله رب العالمين، بلغنا رمضان بهذه البلد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر الحال، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدي الشيعة، يهدي باقي الشيعة. والحمد لله والشكر، الله سبحانه وتعالى من علي وطلعني من عقائد الميليشيات والمعممين واللطام والزحافة. يا أخي وين كنت غارقاني بنص الجهل والتخلف. يا شباب، عليكم بأهل السنة، عليكم بمشايخ أهل السنة، عليكم بشباب أهل السنة. ادخلوا بالتوحيد، تعلموا التوحيد يا أخي. يا أخي والله عزة وفخر، الفخر والعزة أريد أحسها تطلع من عيوني بعد ترك التشيع. والله العظيم بعد ترك التشيع، والله العظيم أحس التوحيد والعزة والفخر هيك رافع راسي، رافع راسي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم وأن ييسر أمر كل واحد متعسر أموره، وأن يبلغنا رمضان وهو راضي عنا يا ربي، وأن يتم علينا هذا الشهر الكريم وهو راضي عنا يا رب. السلام عليكم.